مساء الخير عليكم. احب اعرفكم الاستاذ وزة مطريه فنان شعبي، الاستاذ سوسته فنان شعبي، ودول زيهم زي اورجا واورتيجا والناس اللي هي خلاص انتشرت بقت في بلدنا دلوقتي. الفنون الشعبيه بقت بدل ما كانت رقص بقت غنى. فاهلا وسهلا بيكم. احب اقول لحضراتكم حاجه واحده، سؤال يعني ايه اللي بيهويكوا في الاغاني الشعبيه؟ ايه اللي بيغوينا؟ ايه اللي بيهويكوا في الفن الشعبي اكتر من الفن اللي هو زي مثلا عبد الحليم والناس دي؟ انا بحس في الفن دوت ان كل واحد بيقول اللي هو عايزه، انما الفن التاني لازم الواحد بقى يطلع يقول كلام معين، انما ده مثلا طالع من اماكن شعبيه ناس فقراء، فده الكلام بتاع الناس اللي الاندر جراوند بالظبط يعني. طيب ورايا حضرتك؟ احنا بنغني الحاجات اللي احنا عايشينها. يعني انتوا بتميلوا للشعبي اكتر عشان الناس الفقراء، ولا انتوا بتميلوا للفن الشعبي اكتر علشان انتوا بتلاقوا نفسكم فيه اكتر؟ عشان الاثنين. اهم حاجه ان احنا نفرح الناس. اهم حاجه ايه؟ ان احنا نفرح الناس. انت بتشوف فرحه الناس في الغنى اللي انت بتغنيه؟ بالدنيا ان انا افرح الناس بس. ما ده اكيد. طيب مش اي حاجه تانية. طيب تقول ايه لليوم اليتيم اللي انت جاي فيه النهارده؟ طبعا انا شعوري مش قادر اوصفه لك، ان انا جاي النهارده اقف في مهرجان زي دوت، حاجه مشرفه جدا طبعا، وباذن الله مش اخر مره يعني. ان شاء الله باذن الله. وحضرتك؟ انا طبعا مبسوط ان انا جيت النهارده، وهي اول مره بس مش هتبقى اخر مره ان شاء الله باذن الله. عموما ربنا يوفقكم دايما باستمرار يا رب، ودايما يلاقيكم دايما في القمه. طالما انتوا بترتقوا للفن الشعبي يبقى اهلا وسهلا بيكم. شكرا.